السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة هنركب في الجولف 6 كابل ارسي هنغيره ان شاء الله. دي عدة صوت كنا عملناها من سنتين بالظبط، عبارة عن ستاند و6 سماعات. تمام، هنغير الكابل ده. الكابل اللي في الكاسيت نفس الكابل ده بالظبط وبيعيش يا جماعة. الكابل دوت وعملي، الكابل ده عملي، فاحنا طبعا هنستبدله بكابل زيه برضو. كده احنا بنفك الكاسيت، كاسيت جولف 6. نطلع كده بشويش. خباك العربيات دي لازم تراعي كويس الشغل فيها عشان ما فيش حاجة لا قدر الله تحصل. تمام كده هنفك المسامير. طبعا العربيات دي كلها مساميرها نجمة. فك الاربع مسامير، ادي مسمار، ادي 2. تمام. وطبعا ده مفك نجمة بنفك بيه. ده المسمار الثالث او بنفك. وادي المسمار الرابع والاخير. وبعد كده نطلع الكاسيت. العربيات الجولف دي من اجمل العربيات اللي انا عملت فيها شغل بصراحة. عربيات قابلة تغيير بكل المقاييس، يعني قابلة تغيير في اي حاجة، تعديل شكل او صوت او كل اي حاجة تخطر على بالك. العربيات دي ينفع تعمل فيها اي حاجة. تمام، احنا طلعنا الكاسيت اهو. نطلع الفيش، بس نريح الفيش كده لبره. طلع معانا. هنا بقى في كابل اريال لازم نحوشه، في قفل قبل ما تسحب الكابل، في قفل تطلع تسحب القفل لبره، بعد كده تطلع الكابل. وفيشة الكهرباء طبعا والصوت. كده الكاسيت طلع. نطلع بقى الارسي. ده اسمه RD، مركبينه ان الكاسيتات ديت مفيهاش جاكات للارسي، فدي بتحول سلك الصوت لارسي. اهو بصوا مفيهوش جاكات ارسي، دي بدل ليه عشان يركب فيها ايه الارسي. اول ده الارسي القديم اهو، فكناه من الارضي. يعني الارضي ده محول من سلك الارسي. وده الكابل الجديد اللي هنركبه. ده ارسي ادريان، وده القديم هو ارسي هو. تمام كده احنا غيرنا الكابل على جيم 700 واط سيمفوني، ال6 سماعات. صوتهم جميل، وان شاء الله قريب باذن الله هنخليهم بدل ال6 دول هنخليهم 8 اهو. 6 سماعات كينوت 700 على ستاند. الستاند ده 22 ملي عشان ما يتنيش مع الوقت، فعاملينه سمك كبير عشان خاطر ما يتنيش مع الوقت. تمام. وده الارسال القديم. نرجع تاني للعربية كده اهو. نرجع العربية بعد ما خلصنا، وده الارسال القديم. نرجع بعد العربية ونشوف الصوت بعد ما غيرنا الكابل. كده احنا ركبنا الكابل على 6 سماعات، على 6 سماعات جولف 6.
العزة دي كنا مركبينها من سنتين وغيرنا الكابل بتاعها اهو لادريان. كابل محترم من الكابل ده، وادوله سنتين في العربية. معانا صاحب العربية. طبعا اديكم شايفين الصوت شكله ايه. معانا صاحب العربية محمد الخواجة. استاذ محمد، ايه رايك في الشغل اللي عملناه الجديد ده؟ لا بصراحة شغل ممتاز، ويعني الله ينور عليك بصراحة. والشغل ده احنا عاملينه اصلا من سنتين اهو. والكابل ده حاجة ممتازة جدا يعني. الله عليك. الله يبارك فيك يا عم. ان شاء الله لما نركب السماعتين التانيين يبقوا 8 بعد كده ان شاء الله. نركب سماعتين تاني دبل بيز ان شاء الله في جولف 6. كان معكم حمادة دي جي.